حذراك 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 لا تبتلي بجروح يصعب دواها ولا مشيت تعرف دروبك وممشاك واحرص على نفسك وخالف هواها أمارة بالسوء ما هي بتنهاك اقبض عليها لين يجلى صداها اقطع نواياها بدينك وتغواك هلل عند الله سريع شفاها والعين لا تنظر بها من تعداك المحصنة لو تلتفت لك وراها اصبر على همك وغمك وبلواك عف وتعفف لا يغرك حلاها واترك حرام القوت ما هو بيملاك كل البطون الجايعة ما ملاها رشفة حلال تسد جوعك ومضماك تسوى مشاريب الحرام وغثاها النار في جوفك وتصلى حناياك نار الجحيم تزيد للي وطاها احفظ لسانك لا يجرك ويبلاك اخذ الثمينة لو غلا مشتراها الهرج ميزانك ويكشف خفاياك كلمة تعيبك لا تبين نباها صون الكلام وصون نفسك ومبداك النفس حشمة لا تفصم عراها اصمت مدامك عارف ان سير مجراك لا تنقل النمة وتبحث خفاها يزول قدرك عند أقرب دناياك لو هو ولد عمك حياتك جفاها واحلم تراها الحلم يرفع مزاياك هو سيد الأخلاق هو مبتداها وصى بها المبعوث ما هو بيخفاك شفيعنا يوم يوم العلاقات طاها خلى الجهل لا تجعل الغيظ يطاك ترى الجهل سم القلوب وعماها ولا ابتليت ارفع إلى الله شكواك لابدها الأيام تكشف غطاها اصبر يزين الحظ ويزين مرماك الله يفرجها ويدفع بلاها لا تمنع المحروم لا من تنصاك الناس لجل الناس واحسن عطاها ابذل الوجه الله والله يجزاك مثل الغروس الطيب للي سقاها لا ضاق معروفك لا ضاع معروفك ولا ضاع حسناك إن كانها لله تلقى جزاها جارك ولو هو جار تسقيه من ماك عليه لا ترفع يديك وعصاها احسن جوار الجار لو كان يشناك ترى العرب تحشم كلاب قصراها بكرة يشد ويكتب الله فرقاك عساه يذكر جيرتك ما نساها الظلم شيء ويجعل النار مثواك راعي الظليم عيشته ما هناها فوقك إله العرش عالم نواياك ينظر قلوب الناس وش محتواها يسمع بما تجهر وعارف خفاياك بمره شروق الشمس ترسل ضياها هو عالم غيبك ورتب خلاياك هو خالق فيك العروق ورواها والضيف له حق إلى حلب حماك قلب ضيوف الله واكرم الحاها لا تحقر الضيفان وتشح بقذاك مما عطاك الله قلط عشاها وعليك بلي حزة الضيق يفداك لا شانت الدنيا ودارت رحاها لا من زهمت لو على الموت لباك عيني لجل عينك وروحي فداها ترى الخوين براس روحك وملجاك لا كلحت بقعة وزادت غثاها حذراك من بعض المخاليق حذراك بعض العرب ما تفرق من نساها تايه وضايع بين ذولا وذولاك فيها الجهالة واصلة
منتهاها، فيها الجهالة واصلة منتهى. شكر خاص للشاعر راشد بن زميع القحطاني على هذا النص المفعم بالحكم والشعر الأصيل. أعزائي المشاهدين، بعد لحظات يكون معانا الضيف الشاعر بدر اللامي والشاعر محمد معرفي.